السلام عليكم. العرض ديال اليوم ان شاء الله غادي يتمحور على التقويم التربوي بالسلك الثانوي التأهيلي لمادة التربية البدنية والرياضية اللي كتنظمو المذكرة رقم 12142. اذا اساليب المراقبة المستمرة، عندنا ثلاثة ديال الطرق، ثلاثة ديال الاساليب. عندنا الفروض البدنية والرياضية، عندنا الأنشطة السلوكية المدمجة، وعندنا الفروض الكتابية أو الشفهية. بالنسبة للفروض البدنية والرياضية تنجز عند نهاية الحلقة الدراسية، يعني في التست بيلون في الحصة تاع التقويم الإجمالي. تحتسب بنسبة 60% من النقطة النهائية بالنسبة للجذع المشترك، و65% بالنسبة للأولى بكالوريا، و70% بالنسبة للسنة الثانية بكالوريا، عكس الإعدادي. بالنسبة للإعدادي، بالنسبة الأولى إعدادي تحتسب بنسبة 70%، وثانية إعدادي تحتسب ب65%، والثالثة إعدادي تحتسب ب60%. بالنسبة للأنشطة السلوكية المدمجة، هو الأسلوب المراقبة الثاني اللي هو الأنشطة السلوكية المدمجة، يحتسب بنسبة 25% من النقطة النهائية للفرد بالنسبة للجذع المشترك، وبنسبة 20% من النقطة النهائية للفرد بالنسبة للأولى بكالوريا، وبنسبة 15% من النقطة النهائية للفرد بالنسبة للسنة الثانية بكالوريا، عكس الإعدادي اللي هو كيتسمح لنا هو نفس الإعدادي. كذلك الأولى إعدادي عندها 25% من النقطة النهائية، والثانية إعدادي 20% من النقطة النهائية، والثالثة إعدادي 15% من النقطة النهائية. دونك السلك الإعدادي والسلك الثانوي عندهم نفس هذه الأنشطة السلوكية المدمجة، عندهم نفس النسب المئوية. بالنسبة للأسلوب الثالث والأخير اللي هو الفروض الكتابية والشفهية، تحتسب بنسبة 15% بالنسبة لجميع المستويات، لا المستوى الإعدادي ولا المستوى ليسي، وتشمل أسئلة شفهية أو فروض كتابية. وهذه الفروض كتنجز خلال الحصة الدراسية. دونك بالنسبة للمحور الثاني اللي هو تنظيم إجراء المراقبة المستمرة، يقوم الأستاذ بإعداد الأنشطة التقويمية المناسبة، يعني كيوجد وضعيات مرجعية للتقويم، دي سيتوياسيون دو ريفيرونس تكون مناسبة باش تعطيه نظرة حول المكتسبات تاع التلميذ، ومعايير تنقيط مع تحديد تواريخ إجراء الفروض وتدوين كل ذلك في دفتر النصوص. يتم بعد وضع النقطة تعطى لإدارة المؤسسة لوضعها رهن إشارات التلاميذ وأوليائهم والمفتشين التربويين. هنايا ملخص هذاك الشيء اللي قلنا، ملخص واضح. إذن بالنسبة للسلك الثانوي التأهيلي تشتمل المراقبة المستمرة كل من الفروض البدنية والرياضية والأنشطة السلوكية، بالإضافة إلى الفروض الكتابية أو الشفهية. الأساليب الثلاثة اللي ذكرنا اللي هما الفروض البدنية والرياضية، الأنشطة السلوكية المدمجة، والفروض الكتابية والشفوية. وتنجز 3 فروض في كل دورة عند نهاية كل حلقة، يعني كل دورة عندنا 3 الحلقات دراسية، وبذلك كنجزو 3 الفروض. وكنعتمدوا على 3 الفروض على الفروض البدنية والرياضية. كما قلنا هذه الفروض بالنسبة للجذع المشترك كتكون 60%، كتحتسب 60% اللي هي 12 على 12. بالنسبة للأولى بكالوريا 65% اللي هي 13 نقطة على 13. بالنسبة للثانية بكالوريا 70% اللي هي 14 نقطة على 14. عكس كما قلنا السلك الثانوي الإعدادي كيعطيو 70% في هذه الفروض البدنية والرياضية. أولى إعدادي كتحتسبوا ب70%، والثانية إعدادي كيتحتسبوا ب65%، والثالثة إعدادي كيتحتسبوا ب60%. بالنسبة للأنشطة السلوكية اللي هي الثانية تنجز طيلة الحلقة الدراسية، وتشمل كل ما هو مواظبة ومشاركات وأفعال والتعامل داخل المجموعة كيفاش كيكون. إذا بالنسبة للجذع المشترك كتحتسب 25% من النقطة، 5 على 5. وبالنسبة للأولى بكالوريا كتحتسب 20%،
يعني 4/4. وبالنسبة للثانية بكالوريا كتحتسب 15% اللي هي 3/3. وبالنسبة للفروض الكتابية أو الشفهية خاصة بالنشاط الرياضي المعتمد من مصطلحات وقوانين أثناء حصة التقويم الإجمالي. بالنسبة للجذع المشترك كتحتسب 15%، وأولى بكالوريا 15%، والثانية بكالوريا 15%. نفس النسب المئوية بالنسبة للسلك الإعدادي. إذا هذا هو طابلو كيجمع لنا كل شيء. كيقول لك بالنسبة للدورة يا إما الأولى يا إما الثانية خص يتنجزوا فيها 3 فروض فيهم هاد 3 المواصفات. باش نوجدوا الفرد خص يكون فيه على 3 ديال الاساليب اللي هما كما قلنا مكتسبات مهاراتيه اللي هما لي كونيسونس بروسيدورال، والمكتسبات المفاهيميه اللي هما لي كونيسونس كونسيبتويل، والمكتسبات السلوكيه اللي هما لي كونيسونس كومبورتمونتال. وكما قلنا حنا ديجا هضرنا على هاد النسب المئويه. بالنسبه لحساب المعدل الدوري للمراقبه المستمره، يتكون المعدل الدوري من حاصل قسمة مجموع النقاط المحصل عليها في الحلقات الدراسية على عددها، وتتراوح نقطة الدورة بين 0 و20. مثلا عندنا 3 ديال النقاط، 3 ديال الفروض، غادي نجمعوا النقاط تاع 3 الفروض، يعني 3 الحلقات، كل حلقة دراسية عندها نقطة، كنجمعوا دوك 3 ديال الفروض كنقسموهم على 3 وكتعطينا النقطة على 20. يحسب المعدل السنوي للمراقبة المستمرة على أساس قسمة مجموع معدل الدورتين على 2. إلا بغينا المعدل السنوي غادي نجمعوا النقطة ديال الدورة الأولى زائد النقطة تاع الدورة الثانية نقسموها على 2. دونك يتم تقويم المعارف المهاراتية الخاصة بألعاب القوى انطلاق من سلم التنقيط الوارد. كاين واحد الملحق رقم 2 في العرض غادي نشوفوه إن شاء الله، هو اللي كيعطينا التقويم تاع المعارف المهاراتية خاص بالألعاب القوى، وتقويم المعارف المهاراتية الخاصة برياضة الجمباز انطلاقا من الملحق رقم 3، وتقويم المعارف المهاراتية الخاصة بالألعاب الجماعية انطلاقا من الملحق رقم 4. إذا هنا بالنسبة لمواصفات فروض المراقبة المستمرة، تعتمد في تقويم مكتسبات التلاميذ في مادة التربية البدنية والرياضية المواصفات التالية: تقويم المكتسبات المهاراتية اللي فيهم ملاحظة التلميذ في وضعية مرجعية اللي هي une situation de référence خاصة بالنشاط الرياضي المعتمد. مثلا في كرة اليد أول حصة كتكون عندنا حصة تقويم، ليفالياسيون تنديرو فيها ليفالياسيون دياغنوستيك، هي حصة لتقويم وتشخيص المكتسبات الأولية عند التلميذ عن طريق وضعية مرجعية. هذه الوضعية ديال كرة اليد اللي هي 7 ضد 7 في ملعب كرة اليد، معتمدا على شبكة للملاحظة مهيئة مسبقا وفيها عدة معايير المراد ملاحظتها. إذن أستاذ في أول حصة كيدير وضعية مرجعية باش يلاحظ، باش يدير ليفالياسيون، باش ييفاليوي المكتسبات تاع التلميذ، وكان عن طريق واحد لافيش دوبسيرفاسيون اللي كتكون كريتيريي، يعني كنشدوا واحد المعايير اللي حنا بغينا نشوفوها في هذيك الحصه ونشوفوها واش كاينه عند التلميذ، كنديروها في شبكه تاع التنقيط وكتكون فيها معايير وكنلاحظوا بها. وبالنسبه لتقويم المكتسبات السلوكيه اللي فيه هي ملاحظه التلميذ طيله الحلقه الدراسيه، يعني في السيكل كامل كنلاحظوا التلميذ من خلال معايير معينه، مثلا الانضباط والمواظبه، المشاركه الفعاله في النشاط، تعامل داخل المجموعه، استقلاليه في التهيئ، تحمل المسؤوليه في التحكيم والتدريب، الإحماء وتهيئ الوضعيه التربويه. وبالنسبه للمكتسبات المفاهيميه اعتمادا كتعتمد على اسئله واجوبه شفهيه او كتابيه اللي كتخص هاد الاسئله كنحطوها كتخص المفاهيم والمصطلحات المتعلقه بالنشاط الرياضي المعتمد، قوانين النشاط الرياضي المعتمد، معارف علميه وفيزيولوجيه تخص عمليات الاحماء والتدريب. يعني الاستاذ في اي حلقه في اي سيونس ديال في السيكل كيكون كيناقش مع تلاميذ، كيعطيهم معلومات، كيديروا هما اصلا بحوث، كتعطيهم بحث يقلبوا عليه، يوجدوا دي زيكسبوزي على ديك النشاط الرياضي اللي غيخدم الاستاذ. اذا في طول الحلقات الدراسيه كيجمعوا مكتسبات مفاهيميه في الاخر ديال السيكل، في الاخر تاع الحلقه
الاستاذ يقدر يدير لهم امتحان كتابي ولا امتحان شفوي يشوف المكتسبات تاع التلاميذ المفاهيميه في هذا النشاط الرياضي. هنايا عندنا شبكه التنقيط الرسميه اللي كاينه عندنا في التوجيهات في لي زورينتاسيون بيداغوجيك. كما كتشوفوا عندنا les connaissances procédurales ou les connaissances conceptuelles ou les connaissances comportementales. يعني التنقيط كيكون على 3 ديال les connaissances procédurales ou conceptuelles ou comportementales. بالنسبة للاتليتيزم عندنا l'habileté motrice وعندنا le comportement moteur. l'habileté motrice هو le produit و le comportement moteur هي la performance. C'est-à-dire c'est le comment, c'est-à-dire comment l'élève a réalisé cette performance tout en utilisant une grille d'observation critériée كما قلنا. وبالنسبة للترون كومان، بالنسبة للترون كومان عندهم l'habileté motrice 6 على 6 والكومبورتمون موتور على 6. عكس بروميير بكالوريا عندهم l'habileté motrice على 7 والكومبورتمون موتور على 6. والدوزيام باك على عندهم 7 l'habileté motrice والكومبورتمون موتور كذلك حتى هما 7. غادي ان شاء الله نقارنوا هذه النقط مع السلك الاعدادي، هذا السلك الثانوي. بالنسبه للسبور كوليكتيف عندنا شقين، عندنا الكاب كنلاحظوا الكاباسيتي سبورتيف ابيليتي موتريس او نيفو انديفيدويل او نيفو كوليكتيف. او نيفو انديفيدويل ترون كومان عنده 6 نقاط او نيفو كوليكتيف 6 نقاط. بالنسبه للبروميير اني بكالوريا سبور كوليكتيف الانديفيدويل كيكون على 6 نقاط والكوليكتيف على 7 نقاط. وبالنسبه للدوزيام اني بكالوريا على 7 نقاط الانديفيدويل الكوليكتيف على 7 نقاط. بالنسبه للجيمناستيك عندنا الكريتير ديال ليفالياسيون هو لا كاباسيتي سبورتيف اي ابيليتي موتريس. كنستعملوا فيها لوتي يوتيليزي هو ان غري دوبسيرفاسيون. عندنا ترون كوما على 12 نقطه، عندنا البروميير اني باك على 13 نقطه وعندنا الدوزيام اني باك على 14 نقطه. اذا ان شاء الله الجيمناستيك غادي نرجعوا ليها اون ديتاي وغادي نقارنوا النقط ديال الليسي مع النقط تاع الكوليج. وعندنا هذا فيما يخص لي كونيسونس بروسيدورال. شفنا الاتليتيزم التنقيط تاعو كيفاش كيكون، وشفنا سبور كوليكتيف التنقيط تاعو على اش، وشفنا الجيمناستيك التنقيط ديالو على اش. اذا بالنسبه لي كونيسونس كونسيبتويل او لي كونيسونس كومبورتمونتال هادو كيكونوا كنخدموا بهم في توت لي زاكتيفيتي سيبور. بالنسبه للكونيسونس كونسيبتويل concept et les termes relatifs à l'activité support, le règlement de l'activité, les connaissances scientifiques et physiologiques spécifiques à l'échauffement et l'entraînement. كيكون بالنسبه للترون كوما على 3 نقاط، الكونسيبتويل كيتنقط على 3، بالنسبه للبروميير باك على 3، بالنسبه للدوزيام باك على 3. اما فيما يخص لي كونيسونس كومبورتمونتال كتكون كان الكريتير د ليفالياسيون يعني البارتيسيباسيون افيكتيف ديال تاع ليليف في لا بي اس، لو كومبورتمون او سان دو جروب، لوتونومي، لا ريسبونسابيلتي ديال لاربيتراج و د لونترينمون. اذا كيكون بالنسبه للترون كوما على 5 نقاط، بالنسبه للبروميير اني باك على 4 نقاط، وبالنسبه للدوزيام اني باك على 3 نقاط. هنا عندنا شبكه التنقيط الخاصه بالكوليج. هنايا الكوليج بالنسبه للاتليتيزم عندنا بروميير اني كوليج فيها 6 في لابيليتي موتريس على 6 نقاط، وفي الكومبورتمون موتور على 8 نقاط. عكس ليسي كما كتلاحظوا الليسي كانت على 6 ترون كومان، كان عنده لابيليتي موتريس على 6 والكومبورتمون موتور على 6. بالنسبه للكوليج l'habilité motrice première année collégiale l'habilité motrice على 6 ولكن comportement moteur على 8. وبالنسبه للدوزيام اني كوليج l'habilité motrice على 6 الكومبورتمون موتور على 7. وبالنسبه للتروازيام اني كوليج l'habilité motrice والكومبورتمون موتور بجوجهم على 6. بالنسبه للسبور كوليكتيف حتى هو individuel و collectif كنشوفوا لو برودوي دو كومبورتمون فيزيك à travers واحد لا غري دوبسيرفاسيون. بالنسبه للبروميير اني كوليج عندنا الكاباسيتي سبورتيف اي ابيليتي موتريس انديفيدويل على 6 بوين et
et le collectif à la 8 points. Par rapport au deuxième collège, on a à 6 points l'individuel ou le collectif à la 7 points. Au troisième année collège, on a à 6 points les deux soit l'individuel ou le collectif à la 6 points. Pour la gymnastique, première année collège, on a 14 points. Au deuxième année collège, 13 points. Au troisième année collège, 12 points. هنا فيما يخص هذا كيخص الكونيسونس بروسيدورال. بالنسبه للكونيسونس كونسيبتويال هما كما قلنا دي كونسيبت كنشوفوا التلميذ في لي كونسيبت لي تيرم ريلاتيف ا لاكتيفيتي سيبور ريغلومون ديال لاكتيفيتي لي كونيسونس سيانتيفيك فيزيولوجيك. دونك بالنسبه للبروميير اني كوليج على 3 نقاط ودوزيام اني كوليج على 3 نقاط وتخوازيام اني كوليج على 3 نقاط. اذا عندهم هاد الكونسيبتوال كاملو كيتنقط على 3 بوين. بالنسبه لي كونيسونس كومبورتمونطال كما قلنا لا بارتيسيباسيون في لاكتيفيتي لو كومبورتمون ديال ليليف في لو جروب ديالو كيفاش كيكون لوتونومي لا ريسبونسابيلتي في لاربيتراج. اذا هنايا بالنسبه للبروميير اني كوليج عندهم كيتنقط الكومبورتمون على 3 والدوزيام اني كوليج كيتنقط الكومبورتمون على 4 وتخوازيام اني كوليج كيتنقط الكومبورتمون على 5. هنايا هاد الشبكات بجوج كيخليونا نديروا مقارنه ما بين تنقيط ديال الترون كومان والبروميير اني بكالوريا والدوزيام اني بكالوريا وتنقيط ديال البروميير اني كوليج والدوزيام اني كوليج وتخوازيام اني كوليج. هنا مثلا باغ اكزومبل هنايا فهاد عندنا هاد الباغيم اللي كيخلينا هاد الباغيم اللي كيخلينا كاين في لي زوبي كيخلينا نعطيو نافيكتيو اون نوت بالنسبه لي غارسون وبالنسبه لي في. باغ اكزومبل مثلا في الميل متر كما كتشوفوا عندنا الميل متر عندنا لونسي دو بوا عندنا لا كورس دو فيتيس عندنا تريبسو سون هوتور عندنا سون لونغور. باغ اكزومبل pour les garçons tronc commun مثلا un garçon qui a fait en 1000 mètres مثلا 4 minutes 57 لا نوت اللي كتافيكتوي عليه هي نقطه و50 على 6 على 6 حيت كما شفنا قبيلات في الاتليتيزم لا الترون كومان كيتنقط على 6 كيتنقط على 6. كما قلت لكم مثلا كناخذوا ان غارسون اللي دار لينا الميل متر دارها مثلا كما قلت في 4 دقائق 09 النقطه اللي غتافيكت عليه هي 3.30 على 6. وبالنسبه لي في مثلا ترون كومان بور لي في مثلا في 600 متر الى شي بنت رياليزات لينا 600 متر في 2 متر 44 2 minutes 44 elle aura 4,50 على 6. إذن وبور بروميير اني باك و دوزيام اني باك لا نوت كتكون على 7. هنايا بروميير اني باك لا نوت على 7 اي دوزيام اني باك لا نوت على 7. الوغ هاد الشبكات ديال التنقيط هذا سي ان باغيم عطياه لنا لي زوريونطاسيون بيداغوجيك كاينين في لي زوريونطاسيون بيداغوجيك كنرجعوا ليه اشاك فوا باش كنعطيو لا نوت في لاتليتيزم اي بي اس كنشوفوا شحال لا بيرفورمانس ديال التلميذ سواء كان غارسون ولا في وكان اتريبيو ليه لا نوت لي مناسبه. هنا بالنسبه للجيمناستيك هذا جيمناستيك au sol ديال لو lycée. Donc la notation se fait sur la base de 3 piliers. عندنا la difficulté, وعندنا la composition, وعندنا l'exécution. Pour tronc commun, la note finale c'est 12. Ou pour première année bac, la note finale c'est 13. Pour deuxième année bac, la note finale c'est 14. Ces 12 points, ces 12 points ديال tronc commun, elle est divisée sur la difficulté ب7 نقاط ou sur la composition ب2 points وعلى l'exécution في 3 points. ملي كنجمعوا 7 points plus 2 points plus 3 points كيعطينا 12 points. إذا tronc commun كيتنقط في الجيم على 12 points وفي البروميير باك على 13 points وفي الدوزيام باك على 14 points. باش نشرحوا اكثر اذا كما قلنا بالنسبه للترون كومان لا ديفيكولتي كتنقط على 7 نقاط
كما كتشوفوا عندنا les 3 niveaux scolaires présentent au moins 7 exercices. بالنسبة للترون كومان خصهم يرياليزيو لينا 2A 3B 2C، يعني خصهم يرياليزيو لينا 7 ديال لي زيكزيرسيس و avec 3 difficultés de A و B و C. والحاجة اللي مهمة هو أن خاص التلميذ يقيس لينا 4 فامي اوبليغاتوار. التلميذ ديال الليسي يقيس 4 فامي او كونترير التلميذ ديال الكوليج. ان شاء الله غادي نشوفوها في العرض، غادي خصو يقيس لينا ثلاثه ديال لي فامي. اذا هنا كما كتشوفوا بالنسبه للترون كومان خاص ضروري التلميذ يدير لينا 2A 3B 2C. كما كتشوفوا عندنا 2 فوا 0.5. هذيك 0.5 هي النقطه ديال لا ديفيكولتي A. يعني التلميذ الا جا عطاني جوج ديال لي زيليمون، جوج تاع لي زيليمون في الديفيكولتي A كنضربوهم في 0.5. وبالنسبه للديفيكولتي B كتنقط على 1، وبالنسبه للديفيكولتي C كتنقط على 1.5. فاش كنجمعوا كنلقاو 7 بوين اللي هو كيتنقط عليها ترون كومان في الديفيكولتي. بالنسبه للبروميير اني باك عندنا 2B 3C 2D. B la difficulté B كتنط على 0.5، la difficulté C كتنط على 1 point و la difficulté D كتنط على 1.5 على 1.5. و لو توتال بيان سور كيكون ديما 7 بوين. بالنسبه للدوزيام اني باك خاص التلميذ يعطينا جوج ديال C 3D وجوج تاع E. لي ديفيكولتي اللي خصهم يقيسهم هما C و D و E. بالنسبه للسي كيتنقط على 0.5، وبالنسبه للدي كيتنقط على 1، وبالنسبه لاو كيتنقط على نقطه ونصف. اذا هنايا النقطه اللي مهمه lorsque une difficulté est manquante elle peut être partiellement remplacée par une difficulté inférieure. Dans ce cas elle vaut 0.25. مثلا حنا طالبين من التلميذ يدير لنا مثلا بروميير اني باك يدير لنا جوج تاع بي 3 سي جوج دي. هو جاد لينا جوج بي 4 سي واحد دي، زاد لينا في السي ونقص لينا في الدي. هذاك ليليمون اللي زاد ديال سي كنعطيو عليه 0.25. ولكن الا دار ليا مثلا ليليمون صعيب، كان مثلا عطانا 2 بي و 2 سي و 4 دي، حنا طالبين ليه غير 2 دي ولكن هو عطانا 4 دي، ما كيتعوضش. مزيان انه غومبلاصا اون ديفيكولتي اللي هي سوبيريور، كتقدر تغومبلاصي لينا اون ديفيكولتي انفيريور ولكن ما كينعطيوش عليها نقطه. عكس لا ديفيكولتي انفيريور كنعطيو عليها 0.25 نقطه. كما عطيتكم المثال ديال ان التلميذ خصو يعطينا جوج بي 3 سي جوج دي، عطانا جوج بي 4 سي و 1 دي. هنا ليليمون ديال سي كنعطيو لي زاد ديال سي غنعطيو عليه 0.25 حيت ماشي حيت هو غومبلاصا ديفيكولتي الانفيريور. ديفيكولتي انفيريور كنعوضوا عليها ب 0.25. ولكن الى غومبلاصينا بان ديفيكولتي سوبيريور رغم انه كيعطينا شي حاجه مزيانه التلميذ ما كيتعطاش ليه نقطه عليها، ما كتزادليش نقطه عليها. بالنسبه لا كومبوزيسيون يعني التلميذ كما قلنا خصو يقيس 4 فامي بلس اون سيري اكروباتيك ou chorégraphique باش كياخذ 2 points حيت لا difficulté كتنقط على 7 points ولا composition كتنقط على 2 points كما قلنا. L'élève doit choisir 4 familles différentes parmi les 8 figures sur le tableau des difficultés. Elle obtient 0.4 points pour chaque famille présentée. Donc l'élève doit toujours toucher 4 familles différentes. Par exemple, famille de roulement comme la roulade avant ou la roulade en arrière, soit en difficulté A ou la B ou la C ou la D. يقيس لنا une famille اخرى اللي هي de renversement، يقيس لنا الروتاسيون، يقيس لنا لاتيتود. ها هما 4 فامي. ولا يقيس لنا الكوريغرافي ولا الموفمون دو فورس ولا الموفمون دو سوبليس. ان شاء الله هاد لي فامي غنشوفوهم في واحد في دي فيش. دونك عندنا une fois l'élève هنايا une fois l'élève amène son projet gymnique اللي كيتوشي فيه 4 familles, il obtient
0,4 pour chaque famille. إذا كيشد 1,6. إذا هنا التلميذ غادي ياخذ 1,6. إن فوا التلميذ كيجيب لك البروجي ديالو وكتشوف أنه فيه 4 ديال لي فامي، قيس 4 ديال لي فامي ولي ديفيكولتي طالبين ليه، راه كنعطيوه 1,6. وبالنسبة لهذيك 0,4 اللي بقات خاصة باش نكملو 2 بوان ديال الكومبوزيسيون، عندنا les garçons doivent présenter une série de 2 acrobaties enchaînées, ce qui leur permet d'obtenir 0,4 points. Par exemple, يدير لنا un saut de main et roue, ولا يدير لنا roue et rondade, ولا يدير لنا une roulade avant et saut de tête. إلا درنا التلميذ هادو كنزيدو ليه 0.4 على ديك 1,6 اللي كان شاد قبل، وبها كيحصل على النقطة النهائية اللي هي 2 بوان ديال الكومبوزيسيون. وبالنسبة لي في doivent obligatoirement présenter une série de 3 mouvements chorégraphiques enchaînés. يعني pour les garçons خصو يعطينا une série de 2 acrobaties enchaînées. وبالنسبة لي في خصهم يعطيونا obligatoirement une série de 3 mouvements chorégraphiques enchaînés, ce qui leur permet d'obtenir 0,4. Par exemple, يديروا لنا un saut de chat, pivot et saut groupé. Donc, le maximum de points possible pour la composition est de 2 points. Ni كنجمعوا ديك 1,6 زائد 0.4 كتعطينا 2 points. بالنسبة للإكزيكيوشن، إذا هنا لا نوت ديال l'Exécution كتفاريا selon le niveau scolaire. L'exécution peut être notée suite à une appréciation analytique ou globale. إذا سواء أنا غادي ندير l'exécution نابريسيها اناليتيكمون ولا جلوبالمون. الا جيت نابريسي اناليتيك كنابريسي بواحد لا ميثود اللي فيها بيتيت فوت موين، فوت غروسيير ولا لا شوت. مثلا كيجي التلميذ كيعطيني لافيش ديالو، كيعطيني لو بروجي ديالو وفيه لي زيليمون جيمنيك اللي غادي يدير. مثلا قال لنا التلميذ غادي يدير اون غولا دافون. مثلا انا التلميذ كي اكزيكوتي ليليمون، انا كنلاحظ الا دار ان بيتيت فوت بالنسبه لليليمون جيمنيك كنحيد 0,1 بوين. الا دار لينا ان فوت موين في هذاك ليليمون جيمنيك، مثلا في لا غولا دافون كيقولنا غادي نحيد ليه 0,2 بوين. الا دار لينا ان فوت غروسيير كتبان لي انا كاستاذ ديالو راه هي فوت غروسيير، كنحيد ليه 0,3 بوين. وبالنسبه الى كانت ان شوت يعني ما استطاعش يدير لي ليمون، مثلا في لايفير ولا في لاتير ما دارش لي كاع لي ليمون، كانت واحد لا شوت، كنقص 0,5 0,5 points. Ou le cumul des déductions est retranché de la note maximale des déductions. C'est-à-dire كل élément كنجمع داكشي اللي نقصت في chaque élément جيمنيك، داكشي اللي نقصت كامل كنجمعو وكنقصو في لا نوت فينال. لا نوت ماكسيمال ديال ليكزيكسيون، لا نوت ماكسيمال ديكزيكسيون كنقص منها داكشي اللي نقصت في لي زيليمون جيمنيك كاملين. سين ولا ما بغيتش نستعمل هاد لابريسياسيون اناليتيك، نقدر نخدم بان ابريسياسيون جلوبال، يعني كنخلي التلميذ حتى كيدوز لونشينمون ديالو كامل، عاد انا كابريسي سولون موا واش كانت اون بارفيت اكزيكسيون. الا كانت اون بارفيت اكزيكسيون كنعطيه لا نوت ماكسيمال ديال الاكزيكسيون اللي هي لا نوت ماكسيمال 1 sur 1، يعني ما دارش با دو فوت ديكزيكسيون. الا كانت une bonne exécution يعني انا كبروف شفت très peu de fautes d'exécution كنعطيه 3 sur 4 de la note maximale d'exécution. الا كان quelques fautes d'exécution يعني une exécution moyenne كنعطيه la demi ديال la note maximale d'exécution 1 sur 2 de la note maximale d'exécution. الا كانت l'exécution elle est faible يعني beaucoup de fautes d'exécution كنعطيه le 1 quart de la note maximale d'exécution. Il y a beaucoup de fautes d'exécution et de chute, يعني très faible exécution كياخد تلميذ 0. هنايا عندنا واحد لافيش اللي كتجمع هادشي كامل اللي قلنا ديال على جيم. كما كتشوفوا بالنسبه للترون كومان راه الجيم كيتحط على 12 بوين، وكنزيدوا عليه الكونيسونس كونسيبتوال اللي هي 3 بوين، وكنزيدوا عليه الكونيسونس كومبورتمونطال اللي هي 5 بوين، اذا هي تما 20 بوين. بالنسبه للبروميير اني باك الجيم كيتنقط جيمناستيك كتنقط على 13 نقطه،
الا زدنا عليها الكونيسونس كونسيبتويل اللي كتكون على 3 نقاط، وزدنا عليها لي كونيسونس كومبورتمونطال اللي كتكون على 4 نقاط، كنحصلوا على 20 نقطه. بالنسبه لدوزيام اني بكالوريا اللي لا جيمناستيك يعني الكونيسونس بروسيدورال كتنقط على 14 نقطه في الجيم، كنزيدوا على لي كونيسونس كونسيبتويل اللي هما على 3 نقاط، وكنزيدوا عليها لي كونيسونس كومبورتمونطال اللي هما على 3 نقاط كيعطيونا 20. دونك هنا غادي ندوزو التنقيط ديال لا جيمناستيك والسول بالنسبه للكوليج. اول حاجه كنلاحظوا ان حتى هي كتنوط على 3 بيلي اللي هما الديفيكولتي، لا كومبوزيسيون و ليكزيكيوشن. sauf que هنا la chose la plus remarquable c'est que au niveau du lycée la notation du critère composition est seulement sur 2 points pour les 3 niveaux, yani pour tronc commun, pour première année bac, pour deuxième année bac, par rapport au collège qui est de 6 points pour première année collège, 5 points pour deuxième année collège et 4 points pour troisième année collège. كما كيبان لكم هنا في لا كومبوزيسيون عندنا ليكزيجونس سبيسيفيك والكاليتي دونشينمون بالنسبه لبروميير اني بروميير اني كوليج. الا جمعنا دوك النقاط غتعطينا 6 نقاط، يعني حيت ليكزيجونس سبيسيفيك على نقطه ونصف والكاليتي دونشينمون على 4 ونصف، هي 6 نقاط في الكومبوزيسيون بالنسبه لبروميير اني كوليج. بالنسبه للدوزيام اني كوليج على 5 نقاط، هي ليكزيجونس سبيسيفيك فيها نقطه ونصف والكاليتي دونشينمون فيها 3 نقاط ونصف. وبالنسبه للتروازيام اني كوليج لا كومبوزيسيون كتكون على 4 نقاط. باغ كونطخ في الليسي ما كايناش شي اهميه كبيره للكومبوزيسيون. في الكوليج في الليسي الكومبوزيسيون كله على بالنسبه للترون كومون ولا بروميير اني باك ولا دوزيام اني باك على 2 نقاط. هنايا دونك كما قلنا بالنسبه للكوليج ليكزيكيوشن، باغ كونطخ في ليكزيكيوشن الكوليج عنده غير 2 بوين et seulement 2 points pour tous les niveaux, soit première année collège ولا deuxième année collège ولا troisième année collège. par rapport au lycée اللي عنده ليكزيكيوشن شي حاجه مهمه فيها نقاط احسن من الكوليج. في ليكزيكيوشن عندنا 3 points pour tronc commun وعندنا 4 points pour première année bac وعندنا 5 points pour deuxième année bac. هنا peut-être parce que les élèves ديال le lycée ils ont déjà vu la gymnastique au sol 3 ans du collège. هذه هي la chose la plus remarquable ان l'exécution في الكوليج ما مهماش بزاف par rapport في le lycée. اذا هنايا بالنسبه لا ديفيكولتي اللي مطلوبه للناس تاع الكوليج بروميير اني كوليج مطلوب لهم يديروا 3A 2B و 0C. بالنسبه لا ديفيكولتي A كتنقط على نقطه ولا ديفيكولتي B كتنقط على نقطه ونصف، اذا المجموع على 6 نقاط. بالنسبه لدوزيام اني كوليج كنقطوا عندهم لونشينمون اللي مطلوب منهم هي 3A 2B 1C، و A كتنقط على 0.75 و B كنقطوها على 1 و C كنقطوها على نقطة و75، في المجموع هي 6 نقاط. بالنسبة للتخوازيام اني كوليج مطالبون ب 2A 4B 1C، إذا هي A كتنقط على 0.5 و B كتنقط على 0.75 و C كتنقط على 2، وفي لو توتال هي 6 نقاط. دونك هنا كما قلت لكم نفس المسألة ديال lorsqu'une difficulté، نفس هذه المسألة كاينة عند لو ليسي وكاين عند الكوليج. lorsqu'une difficulté est manquante, elle peut être partiellement remplacée par une difficulté inférieure. Dans ce cas, elle vaut 0,25 points. Ou une difficulté supérieure peut remplacer une difficulté inférieure، ولكن ما كنعطيو عليها حتى نقطة. بالنسبة لا كومبوزيسيون في الكوليج كتنقسم على جوج تاع الشقين، اكزيجونس سبيسيفيك و لونشينمون.
l'exigence spécifique كيتنقط على نقطة ونصف. هنا l'élève doit choisir 3 familles différentes parmi les 8 figures sur le tableau de difficulté. Pour chaque famille présentée, il obtient 0,5. بالنسبة للكوليج كيخصو présenter 3 familles, ولكن le lycée كيخصو présenter 4 familles. Elle doit toucher 4 familles. بالنسبة l'enchaînement, l'élève doit réaliser un enchaînement d'éléments gymniques dans une suite logique et harmonieuse. Agencement des éléments, rythme, amplitude et aisance. إذن هنا la composition كنقطعوا على هاد جوج النقاط على l'exigence spécifique وعلى l'enchaînement. بالنسبة للإكزيكيوشن نفس التنقيط اللي عندنا في لو ليسي هو اللي عندنا في الكوليج. يا إما كنقطو بأون أبريسياسيون أناليتيك يا إما كنقطو بأون أبريسياسيون جلوبال. هنا مثلا ان انشينمون اللي مطلوب هو 2A 3B و 2C. خاص التلميذ يجيب لنا ان بروجي اللي فيه جوج ديال لي A 3 ديال لي B و جوج تاع لي C. مثلا roulade avant groupé et un demi-tour ها هي difficulté A. roulade arrière jambe écartée tendue ها هي difficulté B. la planche écrasée difficulté A. إذا حنايا كملنا جوج ديال لي difficulté A بريزونطاهم. l'appui frontal renversé la FR difficulté B أخرى. خاصو يديرنا la roue ou rondade la roue sur main ou la rondade هي في difficulté C. plus planche jambe horizontale عندنا في difficulté B. plus l'appui tendu renversé اللي كاينه في difficulté C. plus roulade avant jambe serrée tendue في difficulté C. إذا خاص l'élève يعطينا ان انشينمون ديالو اللي كيحترم فيه كما قلنا كيقيس فيه لي فامي اللي مفروضين اللي مطلوبين ليه 3 فامي بور كوليج و 4 فامي بور لو ليسي ويقيس لنا فيه لي ديفيكولتي اللي مطلوبين ليه. هنا كما كتشوفوا عندنا هاد لي فيش كاينين عندنا في لي زوبي كيعطيو لينا لي فامي لي 8 فامي اللي كاينين. مثلا باغ اكزومبل فامي د غولمون كيعطيك لي ديفيكولتي من ديفيكولتي A حتى لديفيكولتي E. كيعطيك كل اليمون كي يسيتويه لينا اش من فامي فاش كاين واش من ديفيكولتي فاش كاين. باغ اكزومبل فامي غولمون عندنا مثلا غولادو نافون غادي نحطوها في غولادو نافون غروبي كاينه في ديفيكولتي A ولا غولادو نافون جون بيكارتي كاينه في ديفيكولتي B. باغ اكزومبل غولادو ناريير groupé كاينه في difficulté A ولا roulade en arrière jambe écartée tendue كاينه في difficulté B. اذا غادي ندوزو وكاينه فامي اخرى اللي هي الرونفيرسمون وكاينه فامي ديال الروتاسيون وكاينه فامي ديال لاتيتود دو مينوت وكاينه فامي ديال الموفمون دو فورس ولا الموفمون دو سوبليس وكاينه فامي ديال الكوريغرافي اي لا فامي ولا فامي اوتر. Donc, هنايا pour l'évaluation des connaissances procédurales en sport collectif, sport de démarquage. عندنا pour le tronc commun, عندنا pour tronc commun, l'OTI ديالها l'objectif terminal d'intégration. عندنا l'élève du tronc commun doit pouvoir maîtriser les composantes du comportement moteur et pouvoir s'adapter aux différentes situations et faire face à ces défis et accepter l'intégration dans le groupe. Pour première année baccalauréat, l'élève de la première année doit pouvoir confronter et analyser différentes situations motrices et améliorer ses réalisations et faire progresser son efficacité motrice et sa performance sportive. Pour deuxième année baccalauréat, l'élève de la deuxième année doit pouvoir analyser différentes situations et différentes situations et intégration motrice et s'intégrer volontairement dans la planification et la réalisation de projets individuels et collectifs. Ici, on remarque pour tronc commun, on a pouvoir maîtriser et pouvoir s'adapter aux différentes situations. Ici, c'est l'initiation seulement à l'activité. Pour première année baccalauréat, on a remplacé
pouvoir, pouvoir confronter, pouvoir maîtriser, par pouvoir confronter et analyser. Ce première année, ما كاينش كندوي على le pouvoir maîtriser. ولينا كنهضروا على pouvoir confronter et analyser. Ici, pour première bac, l'amélioration de ces réalisations et faire progresser l'efficacité motrice de l'élève. Et pour deuxième bac, ولينا كنقولوا pouvoir analyser différentes situations et interactions motrices. يعني c'est directement l'élève qu'on fasse l'analyse des différentes situations et l'intégration motrice, puis l'analyse des intégrations motrices, puis l'intégration volontaire dans la planification et la réalisation des projets. Pour les compétences visées, toujours la recherche du gain dans la rencontre pour les trois niveaux, soit les troncs communs, ou la première année bac ou la deuxième année bac. Ici, on a une grille qui nous permet d'échelonner les comportements des élèves observés au niveau du test d'observation, afin de faire une modélisation de niveau basée sur le plan individuel et sur le plan collectif. كما كتشوفوا عندنا sur le plan individuel كيكون عندنا porteur de balle ولا le non porteur de balle ولا défenseur. بالنسبه للبلان كوليكتيف كنهضروا على la contribution en attaque ou la contribution en défense. وكنخدموا في النيفو 1 كنموديليزيو بالنسبه للنيفو 1 واش هاد لي زيليف كيتكلاساو في ديبيوتون نيفو 1 ولا النيفو 2 اللي هو ديبرويي ولا النيفو 3 اللي هو الكونفيرمي ولا النيفو 4 اللي هو ليكسبير. دونك هاد لافيش كتعطينا اون ايدي جلوبال على لي نيفو دونسينيومون في لا كلاس اللي غادي نخدموا فيها بالنسبه للترون كومان وبالنسبه للبروميير اني باك والدوزيام اني باك. غادي نسيتويو لي زيليف وغنموديليزيوهم على حساب الكومبورتمون ديالهم سواء او نيفو انديفيدوال سواء او نيفو كوليكتيف. هنايا باغ اكزومبل بور ترون كومان لا نوت في الكوليكتيف بالنسبه للسبور كوليكتيف في ترون كومان كما شفنا في دوك الشبكات تاع التنقيط اللي شفنا في الاول لانديفيدوال كيكون على 6 نقاط والكوليكتيف على 6 نقاط. اذا هانتوما كما كتلاحظوا الا مثلا حنايا كنا هازين ديك لافيش اللي وريتكم ديال اللي فيها الموديليزاسيون اللي فيها لي نيفو وكنشوفوا كنجيو كنديروا اوبسيرفاسيون او نيفو انديفيدوال. مثلا لو بورتور دو بال il perd souvent la balle ou le non porteur de balle est jeu passif aucun démarquage كيديرش démarquage كيبقى في بلاصتو. والديفونس il commet des fautes sur le porteur de balle سواء كيضربوهم سواء كيحيدوا لهم اغريسيفمون لا بال. هنا كنسيتويو هاد ليليف في النيفو 1 وكنعطيوه لا نوت دو 0 à 1. بالنسبه للنيفو 2 الا باننا porteur de balle elle conserve difficilement la balle au non porteur de balle se démarque dans les espaces proches كيتحرك mais غير في les espaces proches. au défenseur souvent battu en 1 contre 1 par de repli défensif sur les contre-attaques. كنسيتيو هاد ليليف في النيفو 2 واللي كنقطوه de 1 point à 2 pardon de 1 point à 2. Sinon pour le niveau 3 il a ben le porteur de balle il conserve progresse et tire donc il réussit كيوصل le tir. بالنسبه non porteur de balle se démarque vers l'avant pour recevoir. وبالنسبه للديفونسور elle gère la progression de l'équipe adverse par ses placements et ses déplacements permanents. تيكونوا عندنا هاد الملاحظات هادو كنسيتويو هذاك التلميذ في النيفو 3 اللي هو نيفو كونفيرمي وكنعطيو نقطه من 3 à 4 بوين. بالنسبه للنيفو 4 اللي هو النيفو ليكسبير النيفو المزيان il بان le porteur de balle elle conserve et choisit une alternative opportune. بالنسبة non porteur de balle, il se déplace dans les espaces favorables aux actions offensives. بالنسبة للديفenseur, elle gère la progression et le tir.
هاد لي زيليف كنسيتيوهم في النيفو 4 وكنقطوهم دو 5 à 6 بوين. يعني كما قلنا ترون كومان في سبور كوليكتيف انديفيديولمون في الانديفيديوال كيتنوطا على 6 بوين. وإلا كان التلميذ مزيان وحطيناه في النيفو اكسبير اللي هو نيفو 4 راه كنعطيوه دو 5 à 6 بوين. بالنسبه لو كوليكتيف soit pour niveau 1 ou là pour niveau 2 ou là pour niveau 3 ou là pour niveau 4, on a 3 critères à observer. La contribution individuelle en attaque et la contribution individuelle en défense et le gain du match. Yani, le gain du match, la note est attribuée à toute l'équipe. On a noté à 2 points. La contribution individuelle en attaque, on a de 0 à 2 points. Soit au niveau 1, soit au niveau 2, soit au niveau 3, soit au niveau 4. وبالنسبة la contribution individuelle en défense, soit au niveau 1, au niveau 2, niveau 3, à niveau 4, دائما de 0 à 2 points. وبالنسبة le gain du match, de 0 à 2 points. وإلا جمعنا les 2 points كاملين غيعطيونا 6 points. لحقاش كما قلنا في شبكة التنقيط اللي شفنا بالنسبة للترون كومان سبور كوليكتيف سبور كوليكتيف في الكوليكتيف كنقطوا على 6 بوين بحال الانديفيديوال بالنسبه للترون كومان الانديفيديوال على 6 بوين والكوليكتيف على 6 بوين. اذا الا جمعنا هذوك لي دو بوين في لا كونتريبيسيون انديفيديوال اون اتاك بلس 2 بوين ديال لا كونتريبيسيون انديفيديوال اون ديفونس بلس لو غان دو ماتش اللي هو حتى هو على 2 بوين كيعطينا 6 بوين. لا ميم شوز بور بروميير باك اللي كنقطوه في الانديفيديوال على 6 بوين وفي الكوليكتيف على 7 بوين. لا ميم نفس الطريقه اللي درنا في ترون كومان غنديروها هنايا. الا جمعتوا النقط غيبان لكم راه الانديفيديوال على 7 بوين في النيفو المزيان في النيفو اللي هو اكسبير و الكوليكتيف على لو كوليكتيف على 7 بوين. الانديفيديوال بالنسبه للبروميير اني باك على 6 بوين والكوليكتيف على 7 بوين. بالنسبه للدوزيام اني باك الانديفيديوال كيتنقط على 7 بوين والكوليكتيف على 7 بوين. حتى هو في الانديفيديوال النقطه كتمشي من نيفو 1 ديال ديبيوتون حتى النيفو اكسبير حتى ل 7 بوين كتمشي من 0 بوين ا 7 بوين. وفي الكوليكتيف حتى هما كناخذوا دوك لي 3 كريتير اللي قلنا لي كونتريبيسيون انديفيديوال اون اتاك و لا كونتريبيسيون انديفيديوال اون ديفونس و لو غان دو ماتش كنقطوهم على في الكوليكتيف على 7 بوين بالنسبه للدوزيام اني باكالوريا. هنايا عندنا une grille pour une évaluation sommative. On observe toujours par la même grille et les mêmes critères utilisés dans l'évaluation diagnostique pour comparer l'évolution au niveau individuel ou collectif de chaque élève et avoir une note rationnelle à l'évolution. Donc, هذه une grille اللي كنستعملوها في l'évaluation sommative. وكما كتشوفوا هنايا عندنا اكزومبل ديال بروميير اني باكالوريا الانديفيديوال على 6 نقاط والكوليكتيف على 7 نقاط و لا نوتاسيون كيكون فيها الكونيسونس بروسيدورال اللي هو على 13 نقطه بالنسبه للبروميير اني باك والكومبورتمونتال اللي على 4 نقاط والكونسيبتوال اللي على 3 نقاط. هنايا هاد لافيش كنحاولوا نستعملوا لا ميم فيش دوبسيرفاسيون و لي ميم كريتير اللي خدمنا بهم في التيست دوبسيرفاسيون كنعاودوا نخدموا بهم في التيست فينال اللي هو ليفالياسيون سوماتيف باش كنشوفوا ليفوليوشن ديال التلميذ باش كنقدروا نحكموا على ليفوليوشن تاع التلميذ ونعطيو اون نوت راسيونيل لهذاك ليفوليوشن من ليفالياسيون دياغنوستيك حتى ليفالياسيون فينال. La même, elle dit une autre fiche pour deuxième année baccalauréat, c'est la même chose, une évaluation taille sommative. هنايا بالنسبة le sport du renvoi, اللي هو الفوليبول. عندنا l'OTI, c'est les mêmes objectifs ديال l'OTI ديال les APS du démarquage. عندنا même OTI. Sauf que
au niveau de les compétences visées recherche de gain ديال le match بالنسبه للترون كومان بالنسبه للبروميير اني باك وبالنسبه للدوزيام اني بكالوريا. Sauf que pour la modélisation, la modélisation ديال sport de renvoi بالنسبه l'individuel, les indicateurs de niveau اللي كنستعملوا هما l'intervenant et le non intervenant. Par contre, sport de démarquage, كنا كنهضروا على le porteur de balle, le non porteur de balle ou le défenseur. هنا في le sport de renvoi كنهضروا على intervenant, non intervenant. وبالنسبه للcollectif, c'est les mêmes indicateurs. عندنا la contribution individuelle en attaque, عندنا la contribution individuelle en défense وعندنا le gain du match. هنا كما كتشوفوا بالنسبه للترون كومان كما قلنا sport collectif, sport de renvoi, sport collectif, voilà, le tronc commun qui est individuellement à 6 points ou le collectif à 6 points. On a par exemple, il a au niveau 1, l'intervenant, il renvoie direct la balle. يعني كاين pas de relais. كتجيه la balle كيرجعها direct, ما كيديرش un relais avec les partenaires ديالو. ولا perte de la balle. يعني pas de dosage du frappe. La perte de la balle, voilà, ما كيدوزش la frappe ديالو, كتجي la balle كيضرب la balle تقدر تمشي تخرج ما كيدوزيهاش وما كيورينتيهاش. وإلا كان هذا l'intervenant هو عنده des frappes explosives, c'est-à-dire un problème technique relation ديال الجوور بالون, كنحطوه هذا l'élève كنحطوه في le niveau 1. وبالنسبه للنون انترفونون عندنا court dans tout sens pour toucher la balle ou le jeu passif dans l'espace arrière. يعني pas d'anticipation, هذا le non intervenant ما عندوش une anticipation, pas de lecture ديال trajectoire de balle et par conséquent un mauvais placement et déplacement. وكيكون كما قلنا un jeu passif. هادو كنحطوهم في niveau 1 وكنوطيوهم de 0 à 1. Sinon, il est qu'un tilmide, il est qu'un l'intervenant, il maîtrise les frappes de balles sans les orienter vers la zone de construction, ou le non-intervenant laisse la balle tomber en dehors, intègre la notion de relais. ولا بعدا هنا في هذا الانترفونون ولا كيعطي لا نوسيون دو رولي اهميه ماشي بحال الاول. كان عندنا ان رونفوا ديريكت. هنا كندوزو لنيفو 2 كنوليو كنهضروا على لو نيفو ديبرويي ماشي النيفو ديبوتون. alors ici كيتنوطا de 1 à 2 points. par contre بالنسبه للنيفو 3 اللي هو نيفو كونفيرمي, il عندنا l'intervenant كتكون عندنا une organisation en 3 touches de balle, le smash est privilégié, les balles smashées sont hautes ou tendues. بالنسبه le non intervenant assure le soutien près de la balle et sauve des balles. بعدا ولا l'intervenant ولا كيسوفي لنا la balle وكي il essaie de sauver la balle. هنا كنحطوا هاد les élèves في niveau 3 وكنوطيوهم de 3 à 4 points. بالنسبه للنيفو 4 يعني اللي هو النيفو المزيان اللي هو النيفو اكسبير, الا كان عندنا l'intervenant غاني écrit l'incertitude chez les adversaires, كيخدموا بune stratégie collective يعني une stratégie collective, elle assure la défense pour construire l'attaque et renvoyer la balle. هنا كنحطوه في النيفو 4 كما قلنا. وبالنسبه للنون انترفونون lit le jeu et calcule ses actions, كيولي كيقرا trajectoire de la balle, intervient efficacement sans gêner les partenaires, كياخذ des bonnes décisions بلا ما يبرزط لي بارتنير ديالو. هنا كنحطوا هادو دي نيفو اللي مزيانين بزاف. نيفو اكسبير كيتنوطا ما بين 5 à 6 points. وبالنسبه للكوليكتيف pour tronc commun اللي كنوطيو على 6 points, اللي عندنا لي ميم كريتير بالنسبه للسبور دو ديماركاج اللي هو الكونتريبيسيون individuelle en attaque ou la contribution en défense et le gain du match. بالنسبه هنايا la contribution individuelle en attaque de 0 à 2 points ou la contribution en défense de 0
à 2 points ou le gain de match de 0 à 2 points. وكما قلنا إلا جمعنا هاد لي نوت غيعطيونا 6. هذا هو الكوليكتيف. إذا la même chose pour première année baccalauréat كنموديليزيوه حتى هو بالنيفو النيفو 1 vers le niveau 4 يعني من ديبيتون ليكسبير. بالنسبه للبروميير اني باك كما قلنا الانديفيدوال كيتنقط على 6 بوين والكوليكتيف كتنقط على 7 بوين. وبالنسبه للدوزيام اني باكالوريا نفس المساله نفس لا موديليزاسيون نفس الطريقه تاع الموديليزاسيون. اذا الانديفيدوال حتى هو كيتنقط على 7 بوين والكوليكتيف كنقطوا على 7 النقاط. ملي كنشوفوا الانديفيدوال لا نوت elle se varie من نيفو 1 حتى النيفو اكسبير اللي هو النيفو 4 من 0 بوين à 7 بوين. والكوليكتيف عنده 7 بوين. كان في هذوك لي 3 بيليي اللي قلنا اللي هي الكونتريبيسيون انديفيدوال اون اتاك والكونتريبيسيون اون ديفونس ولو غان دو ماتش غتكون الا جمعنا النقط تاعهم كاملين غيكون على 7 بوين. وشكرا على انتباهكم.